يظهر لي اني الكتاب للزوز جمعيات، الوضعية صعيبة برشا نتاع les deux équipes. معناتها l'importance باش ناخذوا des points، que ce soit نحن que ce soit مرسى، غلبت برشا على الطابع نتاع الماتش. يعني ما نتصورش اللي le jeu كان ينجم يكون خير في ماتش كيما هكا، بالظروف كيما هكا، dans d'autres conditions. CAB والمرسى كان يكون معناتها فرجه مضمونه وباهيه، vu la qualité des joueurs الموجودة في الجمعيتين الاثنين، متقاربين، عندهم des qualités techniques باهيين الاولاد الموجودين. صعيبة المباراة على المستوى الذهني بالنسبة للاعبيه. تحس الناس خايفة لا تخسر، que ce soit نحن que ce soit هم. لذا ما شفناش ال niveau كبير في الماتش. هما جاوهم واحدة deux ou trois situations، نحن كيف كيف deux ولا trois situations sur des attaques rapides و sur des transitions. كنا نجموا نسجلوا لو لعبنا les actions تاعنا avec plus de conviction، لكن il nous a manqué un peu. هما كيف كيف زاد il les a manqué un peu. grosso modo c'était un match تاع زوز جمعيات خايفين من الخساره، تاع زوز جمعيات اللي كانوا يحبوا على النقاط، والنقطة ربما باش تعطي un départ باهي ل les deux équipes. Bon، كيما نقول لك، ثم عندي un plan de travail، un plan de jeu نحبوا نحطوه en place. ça ne peut pas donner في l'immédiat. معناتها نتصور اللي اليوم on est 40 50% de ce que l'équipe peut donner. ننتظر ان شاء الله تحسن كبير في l'équipe في المباريات الجايه، في الماتشات الجايه، خاطر rien ne vaut la compétition باش تفهم روحك مليح où est-ce que tu en es، est-ce que tu es dans le bon sens ولا tu es dans le mauvais sens، est-ce que اللي قاعد تخدم فيه ça répond ou ça répond pas. اليوم on était pas mauvais défensivement، on n'était pas mauvais offensivement. كما قلت لك، نقصنا un peu de كما نقولوا d'agressivité offensive. يعني ما كناش assez agressifs باش نكملوا l'action للاخر. لكن نتصور اللي on est sur la bonne voie ان شاء الله. كما قلت لك من الاول، اللي ناوي نحب نوصلوا له، on est 50 60%، مازلنا ما وصلنا له تو.